عائشة راه مقبوطه، اقسم بالله الا مقبوطه. الله يرحم لكم من والدينا الاخوان، يرحم لكم من والدينا. راهي بوحدي مع الدراري الاخوة، الله يسهل عليكم. ودابا تكلفت بهم بجوج الاخوة، الله يرحم لكم الوالدين. اي واحد دار شي شكاية اي على وجه الدراري، ما ديروش حتى شي واحد. السيدة راه مريضه ما كتعرفش شنو كتقول. الله يسهل عليكم الاخوان، اي واحد يتعاون معايا يبر partage، ما بيت حتى شي حاجة، انا يبارطاجيو هذا ال live يوصل. الله يرحم لكم الوالدين، يا ربي يا ربي دير لي فيها الخير. السيدة اخوانا ما دايرة حتى شي حاجة، السيدة راه مريضه. الله يرحم لكم الوالدين الاخوان. اي واحد، اي جمعية دارت شي شكاية الاخوان، زيد ارجع اجي اجي زيد وزيد وزيد. الله يرحم لكم الوالدين اخوان، السيدة راه مقبوطه، اقسم بالله راه مراتي راه مقبوطه. الله يرحم لكم الوالدين اخوان. اي واحد كيشوف هذا ال live يبارطاجي، يوصل لسيدنا ولا يوصل لشي جمعية ديك الداعية ولا يوصل. الله يسهل عليكم الاخوان، اي واحد يتدخل. انا ما كنشوفها، ما بقيتش عارف شنو كنقول. الله يرحم لكم الوالدين الاخوان، راه ما يمكنش انا نهز امير، راه عطوني مسؤولية، قال لك حتى شي واحد دابا دارت هي التزام بلا حتى شي واحد ما يقبضوا، ما تقبضوا لي لا امي لا اختي لا حتى شي حد، خصني الولد نتكلف به انايا. الله يرحم لكم الوالدين الاخوان، شوفوا في هاد الدراري هادو، شوفوا في هاد الوليدات هادو، راه حرام عليكم، راه حرام عليكم. راه بحال هاديك راه ما نديرش بها شكاية انايا. واش انا عمركم شفتوني دعيتها؟ داك دائما كتلوح لي حوايج، ياك دائما مصيبة لي حوايج، ياك دائما انا وياها في الشواش، عمركم شفتيني درت بها شكاية؟ راه سولوني انا الاخوان، سولوني انا الاخوان اللي كنطل معاه 24 ساعة على 24 ساعة. الله يرحم لكم الوالدين. الله يسهل عليكم. انا كنطالب من سيدنا الله يرحم لكم والدينا اخوان، كنطالب من سيدنا يتدخل في هذه القضية هذه. راه السيدة مريضه، راه السيدة مريضه وحامله وغدير شي حاجة في راسها ومخلي ليا ولد انايا. الله يرحم لكم الوالدين الاخوان، بارطاجيو هذا ال live هذا. لا اله الا الله وصافي. عيطوا لحلك، نعطيك شوية، نعطيك شوية زيتي. السلام عليكم الاخوان، اي واحد شوفوا في هاد الدري هذا، حشومه عليكم. اريد جاي في كاز اخوان، الله يرحم لكم الوالدين. هاد ال live وصلوا يا ربي يا ربي يا ربي يا رب، ولا هضره تلفاتني يا سيدي يا ربي. الله يرحم لكم، الله يرحم لكم الوالدين. جمعية البقالي ولا اي جمعية دارت شكاية بهاديك السيدة تمشي ديرها تنازل، ولا هاديك السيدة راه ما دايرة حتى شي حاجة، راه ما كضربش، راه ما عندهاش العقل، راه عقلها ما كيت مرفوع. واش الاخوان مخلي لي الدراري هنايا ومخلي ريتاج وريان وحامله. مسؤولية صعيبه. الله يسهل عليكم الاخوان. شوفوا في وليداتها، شوفوا في هاد الولاد، ولاد ما تشوفوا حتى في شي حد. الا كنتو نتوما الجمعية بتحميو الولاد، مالا شفتو فيها ودرتو لها تنازل. اي واحد مشى يدير، اي واحد مشى déclara بها ولا دار بها شي شكاية مشي يتنازل عليها. الله يرحم لكم الوالدين الاخوان، انا كنطلبكم الاخوان. ها راه تمشي عند امها ريان وحده وحده حافك الله بري. راه واخا شوفوا، واخا تكون قلوبكم حجر غادي تحنوا، راه ام هادي. الا كانت هي مزيانه شكون نتوما مزيانين، الا كانت هي خايبة كونوا نتوما زوينين. راه حنايا مغاربة، راه حنا غير مغاربة الاخوان، راه حنا مسلمين. المهم عندها التقديم غدا مع 10 الصباح ولا المهم بيقدموا غدا. راه ما غاديش يدوزها يومين، ما غاديش يهبطها يومين، غادي يدوزها غدا، يقدموها غدا. السيدة حالتها مخليتها مدمرة. الله يرحم لكم الوالدين الاخوان. اي واحد دخل هاد ال live partager. راكم معايا هاد الوليدات دابا نخرج كندير شي مصيبة، ولكن انا عندي هاد الولاد كي بندير الامير وكي بندير الريتاج، راه بحال ولادي كاملين. يسهل عليكم الاخوان. شي واحد يدخل بشي محامي ولا شي حاجة. يمكن الصندالة الريتاج، فاش الصندالة نوضي هكاك وفاش ترجعي مسحي رجليك، مسحيهم في جبدي شي حاجة من اللي مسحوها فيها. دابا كيما ندير الامير تنعسو في الليل، كيما ندير ما فهمتش. شوفوا في هاد الدراري الاخوة، الله يسهل عليكم. ما باغي والو، انا شوية وقفوا معايا. الجاري تنجي هنا يدوي معاهم، قال لك خلي قال لك ريتاج باش يتيقوا بالله راه هو مقبول. انا باش نمشي انا لهداك قاد. اجي هنا تجي معاهم. حسبنا الله ونعم الوكيل. بيكم شنو؟